السلام عليكم ورحمه الله يا اغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وبصحه جيده ويلقاكم هذا الفيديو ناشطين وفرحانين وما خاصكم حتى شي خير. المهم غنشارك معكم هذا الفيديو مضحكه البنات، وغادي تشوفوا شنو خسر ليا غنشاركو معكم وربي كبير. المهم كما كتشوفوا يعني النهار مشارجي. على بركه الله. عندي هنا واحد الكيكه اللي كتجي زوينه البنات، والمذاق ديالها رائع. كتصاوب كاس ديال الماء ونص كاس ديال الزيت وكاس سنيده وجوج بيضات. المهم غادي ندهن المول ديالي. اول حاجه غندهن المول ديالي وغندخلو للثلاجه، لان الزبده ما غاديش ترسى ليا تما. والمحل عندي سخون البنات، يعني السخونيه ديال الفران راكم عارفين اللي كاين. يعني الفران عندي الكريات جوج، والفران ملي كيتشعلوا راه ما يخفاكم حال. المهم غندخلو للثلاجه باش يبقى شاد ليا ديك الزبيده تما. وغادي نعطيكم المقادير. الصراحه كنتمنى انكم تجربوها. عندي هنا قبيصه ديال الملحه، عندي جوج بيضات البنات وكاس ديال سنيده. غادي نطربهم مزيان مزيان. بغيتو ديروهم في المونينيكس ديروهم يعني بحال البنات. صافي هنايا عندي واحد الساشيه ديال الفاني غادي نزيد على داك الكاس ديال سنيده وجوج بيضات. عندي نص كاس ديال الزيت. الكاس البنات اللي باش كنعبر هو الكاس ديال العنبه، يعني راه هذا الكاس هذا ما غيخفى حتى عند شي واحد، راه معروف عند صحاب الحلويات، العيالات اللي كيصاوبوا زعما اكل الحلوه. هذا هو الكاس الرئيسي في العبار الحلوه. صافي هنا كنضيف داك الكاس ديال الماء بارد، يعني من الروبيني، ماشي دافي ماشي سخون، عادي البنات. صافي غادي نطرب داك الخليط ديالي مزيان مزيان البنات. وغادي نكمل غير بالطراب العادي، يعني غير بداك الخلاط العادي. هنايا عندي جوج معالق كبار نتوما، والاختيار ديالكم، بغيتو ديروا معلقه بغيتو ديروا جوج. اللي انا درت هنا جوج معالق كبار ديال الكاكاو المور البنات. بزاف الاخوات كيسولوني بشحال كناخذوا الكيلو، كناخذوا ب 1100 ريال يعني 55 درهم. صافي هنايا غادي نضيف البنات كاس ونص ديال العنبه ديال الطحين، وغادي نشوف لان ما نزبش كل مره وشحال كتهز لي. كما كنقول لكم الطحين ماشي بحال. صافي هنايا ضفت جوج خمارات حمر، يعني كل وحده فيها 8 غرام. غادي نخلط وغادي نشوف الخليط واش هو هذاك، واش خاصني نزيدو شويه. هنايا غادي نزيدو واحد شويه، يعني بحال قلتو جوج كيسان ما عامرينش ديال الكيسان ديال العنبه، العبار ديال الطحين ديال الفورس البنات. صافي غادي نخلط مزيان. هنا حتى كندير الطحين ديالي، كندير كلشي. كنضيف واحد المعلقه كبيره ديال الخل. بالنسبه للخل البنات تبقاو ديروه، كيجي زوين في الكيكات وكينفخهم، كيعطيهم واحد الهشاشه. وفي نفس الوقت الكيك ديالك كيبقى شاد داك السمك ديال الغلط ديالو، يعني ما كيهبطش ملي كتخرجيه من الفران. صافي هنايا المول ديالي جبته، غادي نخوي فيه داك الخليط. حاولوا اي كيكه كيما بغات تكون هزوا يعني الفوق عاد وخويو باش ما كيبقاش فيها داك البرد، وخليوها 5 دقائق عاد ديروها في الفران. انا هذه هي طريقتي في الكيك. صافي هنايا البنات غادي نشارك معكم هاد مسمنات ولا باكيطات مالحين ديال واحد الاخت. صافي الخضره ديالي انا طحنتها، يعني كاينه اللي حكيتها في الحكاكه بحال القرعه كورجيت بحال خيزو. بالنسبه للفلافل والبصله طحنتهم في الطحانه. يعني هنايا غادي نضيف العطريه ديالي اللي هي معلقه ديال التحميره، مع نص معلقه ديال السودانيه، شويه ديال البزار وشويه ديال المليحه، زويته بلديه وزويته نباتيه. صافي هنا غادي نخلط داك الخليط ديال الزيت والطحين. يعني هاد لاصوص هي اللي باش كنصاوب الرفيسه وكنصاوب بها حتى المسمن، يعني كتجي زوينه. كنتمنى انكم تجربوها، ما فيها باس الانسان يجرب هاد الطريقه هذه. ولا عجبتكم بالصحه والراحه، ما عجبتكم سمحوا لي، هادشي اللي غادي نقول لكم. صافي هنا العجينه راني نقصها غير من العجينه ديال المسمن البنات، ما عجنتهاش بيد، يعني نقصها. راني ديجا حاطه معكم هذا، ولكن غادي نخلي لكم رابط في صندوق الوصف اللي بغاتها، يعني بكميه قليله. درت غير كيلو ديال الطحين. صافي هنايا غادي نقطعهم، كندير فيهم 200 غرام. العبار الصراحه الله كيجي متول في الخدمه، يعني ملي كتعبري الحاجه كترتاحي، كتعرفي باللي هذه غتجي قد هذه. المهم استغليت الفرصه، الكيكه راه كطيب في الفران، واستغليت الفرصه هكا باش نربح الوقت. راكم عارفين المحل يعني ما كنديروش غير حاجه وحده، ولا كان هذا ضروري خاصنا نديرو هكا وهكا. لانه الكليان كيجيو عاوتاني في العشيه يلا باش كنتفرغ كنعاون الزوج ديالي في ديك الوقيته ديال الكيس. ضروري خاصني هذا، لان الناس كيدهنوا في مسمن بالفرماج بالزيت. يعني ماشي غير كنديروا امبورطي، يعني كيديو ولا راه كياكلوا عندنا وكل واحد كنديروا له خاطرو. صافي هنا بسطت العجينه ديالي، درت فيهم ما بيناتهم لاصوص كما شفتوا في الفيديو. الكيكه ديالنا طابت البنات ما شاء الله، جات زوينه. هنا قلبتها. صافي غادي ندير
ندير شويه ديال الحليب بارد لان هي راه باقا سخونه. غندير شويه ديال الحليب بارد وغادي ندير فيه واحد المعلقه ديال الكاوبيل، داك البودره ديال الحليب اللي كنديروا للدراري الصغار. صافي غادي نقلبها هكا على الوجه ديالها، هو اللي غيولي لتحت. انا درت واحد الغلط البنات، كان عليا الكيكه لان تنفخات من الوسط، غادي نقطع لها نقطع لها. المهم غادي نحاول انني نعاودها معكم باش تفهموني شنو بغيت نوصل لكم، لان الكيكه ملي كتنفخ ما كيجيش الشكل الفوقاني ديالها يعني مقاد، لا كيجي الوسط شويه منفوخ. كنحاولوا اننا نقطعوا داك الوسط بالموس باش كيجي مقاد. صافي هنايا لاصوص ديالي طابت، غادي نديرها بداك الطبسيل تبرد، داك الطبسيل عزيز عليا البنات. صافي هنايا درت نص لتر الحليب، وغادي ندير 4 المعالق معمرين ديال الكريم باتيسري، وغادي نديرهم فوق البوطه حتى كنحس بديك الكريمه يعني تحرك. ما تحيدوش يديكم على التحراك بصفه نهائيه البنات. هنا ضفت 3 ديال المعالق ديال سنيده الحلاوه على حسب الرغبه ديالكم، على حسب الذوق. بالنسبه لهنايا ملي ديروها ما تحيدوش يديكم بتاتا فوق النار، الله ينجينا وينجيكم منها. صافي ضفتوا واحد ضرون ديال الكراميل البنات، كيجي واحد المذاق واعر يعني، ولا معلقه ديال النسلي، المهم اللي بغيتو. صافي درتهم هنايا. انا الغلط اللي درت اليوم خليت ديك كريم باتيسري حتى عقدت مزيان، هي ما خاصهاش تعقد بزاف، غير شويه. المهم مره اخرى ان شاء الله الرحمن الرحيم غنعاودها معكم بجميع التفاصيل البنات. هنايا صافي درت فرماج حمار والفرماج موتزاريلا، يعني حكيتهم في الحكاكه. غادي ندخلهم هنايا في ديك لاصوص ديالي من بعد ما بردات. صافي هنايا غادي نخلط البنات يعني مزيان. وبيني وبينكم الحاجه هي اللي تكون مقومه ولا بلاش. بالنسبه للفرماج كيجي واحد المذاق رائع، وكنشكر الاخوات اللي جربوها وردوا عليا في لي كومونتير. راني قريت لي كومونتير ديالكم، شكرا لكم بزاف. كنتمنى منكم رحمه والديكم ما تنساونيش من اللايكات البنات، ما فيها باس نتوما كتفرجوا في الفيديو ديروا واحد اللايك، الله يدير لكم قصر في الجنه. صافي هنايا انا كنخدم في يعني كندير داك الشكلاط كالا، هو اللي زوين يعني المذاق ديالو، ولا في الحلويات كيصدق كيجي المنظر ديالو زوين، وفيه واحد المذاق والريحه ديالو واعره البنات. يعني بزاف الاخوات كانوا سولوني شمن شكلاط باش كنخدم، هذا هو النوع ديال الشكلاط البنات. صافي هنايا غادي نضيف فيه واحد عاوتاني بحال اللي درت في كريم باتيسري، يعني واحد ضرون ديال الكريم كراميل، كيجي واعر المذاق ديالو. انا من المحبين ديال هاد النكهه ديال الكراميل، ولا المذاق ديال الكراميل، ولا شي حاجه سميتها الكراميل. صافي هنايا من بعد ما دخلتها للثلاجه بردات ليا شويه ديك الكريمه ديال كريم باتيسري، وانا ما رديتش البال، هذا هو الغلط. جا ولدي السي محمد نقص ليا في الفوليوم ديال الثلاجه حتى للزيرو، والحال سخون البنات. خسرات ليا يعني من الفوق، ما شداتش داك الفورمه ديالها من الفوق، هنايا تشققات ليا من الفوق. انا على بالي راه الكيكه كتبرد، ولكن ولدي السي محمد لقاها طفى الثلاجه دورها، لقى الكيكه هز المعلقه بدا كياكل من الجناب ديالها. المهم اش غادي نقول لكم، داز واحد النهار تعصبت فيه، وفي نفس الوقت بقيت غير كنشوف وغير كنضحك. صافي المهم الشكل النهائي اللي بغيته انا راه ما عجبنيش، ولكن المذاق ديالها كيجي رائع، كتجي معلكه واحد التعليكه فيها لداخل ما نقول لكمش البنات، كتجي زوينه. تمنيت لو كان حطيتها بالشكل ديالها بكل شيء ديالها كيف بغيت انا، ولكن ما كتبش. غادي نعاودها معكم. المهم اخواتاتي هادشي اللي كتب في الفيديو ديال اليوم. نتمنى انكم تقبلوا عليا، راه كنخدم وانا معصبه يعني. دابا كنمونطي في هذا الفيديو كنتفكر ديك الاعصاب اللي كانت فيا، ما بغيتش ان الفيديو نحطو بهذه الطريقه هذه. تمنيت كون حطيته بديك الطريقه اللي بغيت، ولكن ما كتبش يعني. راه الدراري اش غادي نقول لكم، جا هو دخل الثلاجه لقاها بدا كيدور. دابا هو شنو ملي سولته قلت له شنو كدير في الثلاجه، قال لي ماما بغيت نزيد فيها باش تبرد مزيان. ساعه هو دار العكس، صدق ضيا ليا كيكه، هز المعلقه بدا كياكل فيها من الجناب. المهم ما عرفش الدراري الصغار ما غاديش نقدروا نعيبوا عليهم ولا نلوموهم ولا هذا يعني. لو كان خلاها هو قال لي ماما كنت عارف كاع ما نقربها، انا كيحسب لي راك صورتيها وكملتيها وصافي. قلت له كان دابا كانت ديال شي واحد. ايوا المهم هادشي اللي عطا الله، كنتمنى انكم تقبلوا عليا. صافي هنايا درت المملحه ديالي كيطيبوا مع القرص، باش قلت لكم السخونيه يعني على السخونيه كتدخل ليا المحل. هذا هو اللي كاين البنات، كنتمنى انكم تجربوهم، وغادي نعاود لكم ان شاء الله الوصفه من جديد. والسلام عليكم، خليت لكم